السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين في هذا الفيديو الجديد. اليوم يوم حماسي جدا جدا جدا. اليوم سيلعب المنتخب القطري ضد السنغال، وسنشاهد الأجواء إن شاء الله في أماكن معينة ومختلفة إن شاء الله. فتابعوا هذا الفيديو ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ومشاركة هذا الفيديو إلى أصحابكم وأصدقائكم. فابقوا معنا إن شاء الله لنرى ما يحصل في هذا الفيديو، وإن شاء الله نتأمل دائما الفوز للمنتخب القطري. وتحية لكم. إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. مثل ما شايفين أعزائنا المشاهدين، صلينا المغرب بهذا المسجد الجميل اللطيف يلي جنب برج التويوتا، ومتجهين للمحطة الأقرب لبرج التويوتا لنروح إن شاء الله على نشوف الفعاليات. فابقوا معنا. هاي شوفوا، هون المسجد وهون برج التويوتا. مسجد وراي وبرج التويوتا قدامي. وصلنا معكم إلى منطقة الثمامة، وبالتحديد مكان المشجعين، منطقة المشجعين. كتير ناس حكوا عن هالمنطقة وقالوا إنه كتير حلوة، وإن شاء الله تعجبكم مثل ما حنشوف الآن. شوفوا كيف المنطقة جميلة شكلها. هاي الناس فيها كتيرة، هلأ بدنا نكتشفها سوية إن شاء الله. خلينا نشوف. طبعا هون مكتب لتوزيع الكتب الإسلامية والدعوة للإسلام للأجانب تحديدا من غير المسلمين، فتشكر جهود دولة قطر على قيامهم بنشر الإسلام بهذه الطريقة. شوفوا جوا كيف، جوا في كتب، في أماكن ما شاء الله، وفي إلى قائمين عليها. يا سلام، شيء جميل جدا ما شاء الله. شوفوا هون محلات تجارية، في ناس كتير موجودة. هلا خلينا نكتشفها سوية. هاي المنطقة طبعا من مكان ثاني. هون في غرف للمشجعين. طبعا شفتها أنا كتير صغيرة، عبارة عن مطبخ يعني صغير جدا مع حمام مع غرفة النوم. هو هذا المكان بس للنوم فقط. السكن هذه غرفة صغيرة بس، أوكي يعني أمورها بتمشي، يعني بس بدنا نشجع.
فبعد هيك بنطلع بنلاقي هدول المحلات، كافيتيريات صغيرة وإلى قعدات. هاي هي الأجواء هون، خلينا نتابع. هاي الأجواء تقريبا هيك الفكرة بتكون، شوية كراسي جنب كل كافيتيريا وبيقعدوا الناس كلياتهم. للأسف أعزائنا المشاهدين، خسرت قطر مثل ما شفنا 3-1 للسنغال. هيك الله راد، يعني ما في نصيب لقطر لا تفوز لا بالمباراة الأولى ولا بالمباراة الثانية. إن شاء الله حظ أوفر للمنتخبات العربية الثانية، وإن شاء الله فرحتنا وحدة مع المنتخبات العربية حتى لو ما فازت قطر، ولكن هذا أمر من الله، الحمد لله على كل شيء. في انتظار المباريات الثانية إن شاء الله، على أمل الفوز للمنتخبات التي نحبها إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا شفتوا الأجواء، ونحن لسه مكملين للأماكن الثانية إذا في موجودة حنورجيكم إياها. هاي طبعا كتب دعوة للإسلام ما شاء الله، يعني ناشطين في هذه الأمور، جزاهم الله خيرا. هاي طيران، ومكملين معكم بهذه الجولة ما شاء الله. طبعا الناس، أعداد كبيرة من الناس موجودة هون، كلهم مشجعين ما شاء الله. نرحب بكم في ساحات الحزم الخارجية المكيفة والمزودة بمظلات متطورة عالية التقنية لتوفير تجربة ضيافة استثنائية لضيوف الحزم على مدار العام. توفير تجربة ضيافة استثنائية لضيوف الحزم على مدار العام. استمتعوا في أرقى وجهات التسوق في قطر مع أفخم العلامات التجارية والمطاعم العالمية. في الحزم. هاي هون أعداد ثانية ما شاء الله، أو هون من منظور ثاني ما شاء الله. شوفوا هاي سيارات، في هون كمان تكاسي. هذا هون المكتب طبعا
بإشراف وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية بدولة قطر عم يدعو للإسلام. ما شاء الله في توافد من بعض الناس. شوفوا شلون. عم يسلموا على بعض الماشي، عم يسألوا من وين انت ومن يعني يمين من اليابان من شكله بيبين. هذا عم يشجعوا يعني. هاي الطفل عم يردد وراه مدري شو قال جديكاتو وما بعرف شو. يمكن يعني إلى اللقاء أو هيك شي ممكن. يلي بيعرف شو يعني إلى اللقاء بالياباني يكتب لنا تحت. أوكي هون طبعا مكان من أوله يعني في أماكن تتركز مثل ما شفنا فيها الناس اللي هي أماكن الكافيتريات وأماكن المطاعم. هون مثلا مكان صفي أول القرية ما في كتير ناس زيادة، في ناس عم يصلوا، في ناس عم يتمشوا، في ناس قاعدين، في ناس عم يزوروا المكاتب للدعوة الإسلامية. جزاهم الله خير دولة قطر بإشراف وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية. خلينا نشوف إذا في أشياء كمان. ابقوا معنا الآن. هاي طبعا سوق الميرا بمنطقة المشجعين. على السريع هيك لمحة بسيطة حبيت استكشفه، تقريبا مثل الأسواق الثانية ما في فرق، بس لفت انتباهي أسعار اللحفات القطرية أو الشناتم هاي شوي أغلى من المعتاد. هذا هو الأجبان والألبان والعصائر. ما شاء الله يعني تقريبا بتلبي كل احتياجات المشجعين. هون مثلا في اشياء مثل كنزات او هون نظارات او مثلا جوارب موجودة هون، مشروبات موجود كمان، شيبس وهي الاشياء كمان موجودة. هدول الاشياء اسعارها مثل ما هي حسب ما شفت يعني، لا يخلو الامر من شوية ارتفاعات من بعض الاشياء. هيك هو صغير هذا الميرا. خلصنا هون. مين بيتذكر هاللعبة كنا نلعبها بالصيف؟ موجودة لهلا. هي على الاجواء لطيفة مو محتاجين منها. شايفين كيف الاشكال؟ هذا شكل ما بعرف دبدوب ولا شيء للأولاد. هي فكرتها حلوة.